السلام كبيدات ديالي. اليوم كيف العادة غادي نهضروا على كيفاش يعني تخلي واحد يبغيك. بزاف ديال الناس كيسولوني كيفاش انها تنجح باش تخلي واحد الشخص كيهملها، يعني ما كيجاوبهاش في الوقت، ما كيهتمش بيها، ما كيعقلش على الحوايج المهمين اللي كتخصها باش يولي كيعقل على بزاف د الحوايج واللي كيعاملها مزيان. اليوم غادي نهضروا فيديو خاص بالنسبة للمتزوجات، بالنسبة لهادوك اللي مخطوبين، بالنسبة les en couple. Donc اول حاجة خاصنا نعرفوها حنا comme النساء اللي الراجل ما كيفكرش بحالنا. كيفاش غادي تقولوا لي حنايا النساء كنفكروا، كنعقلوا، بزاف ديال الحوايج كنعقلوا عليهم، ولكن الكبيدات ديالي الرجال لا، ماشي بحالنا، كيعقلوا على داكشي اللي مهم بزاف، وبعض المرات حتى هداك الشيء اللي مهم بزاف ما كيعقلوش عليه. Donc غادي تقولوا لي مريم كيفاش انايا غادي نخليه يعقل على شي حاجة كتهمني؟ غادي تخليه يعقل على شي حاجة اللي كتهمك انت، خصك انت تكوني مهمة بالنسبة ليه، حيتاش كاملين ملي كتكون شي حاجة بالنسبة لينا مهمة بزاف كنعقلوا عليها بزاف منا، سواء حدث خايب ولا حدث زوين. انت خاصك ترجعي له الحياة ديالو وردية بزاف بحال هاد الصورة هادي، خاصك تكوني ديما عاجبك راسك، مقتنعة براسك، الحياة عندك ديما كتشوفيها وردية. غادي تقولي لي كيفاش؟ انا اليوم غادي نحاول نعطيكم اختصارات، mais نتوما يلا بغيتو فيديو خاص بهذا الشيء هذا تقدروا تخليوه لي كيف العادة، وانا غادي نكتب لكم بالضبط شنو غادي ديروا. كيف ما كتشوفوا معايا انسان عنده بزاف ديال الضغوطات، يعني انسان حياته عايشها كلها ضغوطات، وحنا مع الاسف les femmes كنعترفوا بها انه خصنا كلشي يكون قادد، كتبقاي تابعه فينك، شنو درتي، شنو ما درتيش، علاش ما صيفطتيليش، علاش صيفطتيلي، كيفاش ما صيفطتيليش، السيد كتخربقيه. اول حاجة خاصك تولفيه بيك، خاصو يولفك، parce que ما يمكنش انت يلا تعرفتي عليه وغادي يقدر يعقل على شي حوايج، خاصك تولفيه عليك. كيفاش غادي ديري تولفيه عليك؟ غادي تختاري جوج اوقات مهمين، الا كان هذاك السيد اللي راه معاك، الا كانوا هذوك المزوجين، يعني قبل ما ينعس راجلك ديري واحد الريحة في البيت ديالك انت، غادي تاخدي ريحه تكون زوينة غالية، غادي ديريها ديما في البيت ديالكم باش تكونوا في بيتكم، ما كيهمش واش راكي ساكنة مع داركم ولا مع دارهم ولا ساكنين بوحدكم، المهم انت بواحد الريحة غادي تاخديها خاصة للبيت ديالك، ملي غادي تبغي تنعسيها تبقاي ديريها، وغادي تبقاي قبل ما تنعسي ضروري غادي تبوسيه في وجهو، je sais pas، اختاري شي بلاصة معينة ضروري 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 تبوسيه فيها. هادي رقم واحد. رقم جوج، خاصك عاوتاني ديك الريحة ديالك دائما مرة مرة رشيها هكا في حنكو، في عنقو، في شي بلاصة، وبوسيها هكا بوسه خفيفة خفيفة، ماشي تشديه تبوسيه بحال اللي باستو شي حاجة، عطاتو شي حشرة خفيفة. انا كنوصيكم ما تجيوش من بعد تقولوا لي مريم انت قلتي لنا هادشي ما صدقش، شنو خاصك هادشي ديريه بالقياس، بوسه تكون خفيفة. ثالث حاجة، اهم حاجة الريحة ديالك، خاصو يكون واحد الريحة اللي كتعجبو هو، فهمتي، تكون كتعجبو هو. Donc خاصك ضروري بالنسبة للناس اللي مخطوبين ولا en couple ولا ما عرفت، هادوك لا ما صعيبة، parce que تقدري مثلا فاش تلاقي معاه تبقاي ديري واحد الريحة معينة، وهذه مهمة بزاف، ولو يبعد عليك ويمشي فين بغا يمشي غيبقى يشم هذيك الريحة ديالك، غادي يبقى يتفكرك. ولكن عافاكم خذوا شي رويحات زوينين، انا عارفه بزاف الناس كيكون ما فحالهمش، ولكن حاولوا تاخذوا ريحه تكون زوينة، je sais pas، Oriflame، pharmacie، كاينين شي ماركات quand même تقدروا كاين رويحات فيهم زوينين، تقدروا تدخلوا اليوتيوب وتقلبوا على ريحات رخاص وهذا غادي تلقاو بزاف. Donc ملي تكوني غتلاقاي معاه ديري ريحه وحده عافاك. ماشي هادوك الناس اللي كدير الكريم ديال يديها فيه الريحة وكدهن وجهها بواحد الكريم فيه الريحة وتزيد ترش الريحة ديال العبار. يا اختي هكاك راه كتجيبي له الدوخه، كيتخنق، كيقول يا ربي غير امتى تمشي. non حبيبه، خدي لك شي رويحه زوينة وشي كريم زويون وبقاي ديريها فاش تكونوا غتلاقاو، هكا غادي يولف داك الريحة ديالك. ثاني حاجة غادي ديري نعمه لاله، غادي تبقاي دائما تختاري واحد الوقت هكا دائما، تصبح على خير، كلمة زوينة، تصبح على خير، حبي، حبيب ديالي، je sais pas، شوفوا شو سمية تقولوها. دائما message يكون مكتوبة فيه هادي. وفي الصباح عاوتاني دائما، مثلا مع لكن هداك السيد اللي كتعرفيه كيفيق بكري مع 7:30 مثلا، صيفطولو صباح النور، صباح الحب، صباح السرور. اولا مثلا كان كيفيق معطل، صيفطيها له مع 9، 10. يعني خاصو دائما يشوف هاد ال message هذا في تليفونه. بالنسبة للناس اللي كيخدموا في الليل، الله غالب، منقدرش، هذيك قضية صعيبه، donc كنهضروا مع الناس اللي كيخدموا عادي. هادي حنا هضرناها، جوج حوايج هادو مهمين، الا درتيهم هكا غادي يولف عليك، باش حتى لا تخاصمتو هكا ما غاديش يقدر ينعس حتى يشوف داك صباح الخير ولا تصبح على خير، ضروري. ولا غير غادي يشم الريحة ديالك غادي يبقى يتفكرك. ثالث حاجه، مرة مرة فاجئيه بشي حاجه، ماشي مهم تكون شي حاجة غالية، ماشي مهم كاع تكون حاجة غالية. مرة مرة خدي شي ورقة وكتبي فيها كنبغيك، ولا كتبي له كنبغيك بشي لغة، je sais pas، روسية ولا شي لغة هكا، قولو هادي باش ما يفهمها حتى شي واحد غيري انا وياك. هكا هو كتعطيه فراسو بلي راكي واحد الانسانة اللي متميزة، هما خصهم تكون الانسانة متميزة. وعافاكم عافاكم متبقايش كل مرة مصدعاه، سواء كنتو مزوجين ولا ما نعرف، تلقى المرأة كل دقيقة مصيفطالو جيب لي هادي، جيب لي هادي، جيب لي الحليب الدري كيبكي المرا. مالنا اختي على حالتنا، مالنا؟ ولا هاديك اللي كتكون مثلا مصاحبه معاه كتبقى ديما خصها تصيفطلو فينك، صور ليا شنو كدير، كتخوني كتخوني. هكا كتعطي راسك، ما كتعطيش الثقة اللي راكي تايقه في راسك، وما كتعطيش الثقة ديال انك تايقه فيك، تايقه فيه ولا تايقه فيك نتيا. donc هاد القضية ديال كتخوني حيديها، على حسب الا بغا هو يخونك راه غادي يخونك، واخا تكوني اميره غادي يخونك، ولا كان مقتنع بيك راه مقتنع بيك. ودائما عافاك بقيت تسبقي في الكلمات ديالك. وهذا الفيديو هذا حطيته خصيصا هادوك الناس اللي مزوجين، voilà، تعلموا كيفاش تكونوا رومانسيين. شتي راه ماشي عيب تكوني بحال هكا. انا هذا الفيديو هذا حطيته بالضبط، مرة مرة ديري هكا انت وياه ما فيها باس، علاش فين هو المشكل؟ مرة مرة ديري هكا انت اختي، الفيديو قدامك شوفي لاله مزيان وهكا طبقي. ها شتي الناس كيفاش عايشه وانتيا جالسة ملويه راسك في الدرة وجالسه اختي ولا ماما وباك واختك وامك وما عرفت شنو، مالك اختي على حالتك؟ ها شوفي الناس كيفاش عايشين مرتاحين. هكا خصك تعلمي تعيشي انتي، حاولي تفكري بطريقة ايجابية. donc هاد الفيديو هذا غتعلموا منه بزاف ديال الحوايج، تقدروا ترجعوا ليه امتى ما بغيتو. انا تعمدت نحطو لكم باش تعلموا كيفاش تعيشوا، حتى عندنا نقص في الوعي. قلنا غادي ما تبقايش تصيفطي له à chaque fois فينك، اش كدير، كنغير عليك، غتخوني، غتخليني، لا متبقايش تصيفطي له هكا. حتى فاش كتصيفطي له هكا هو العقل الباطني ديالو كيقول بلي هادي ما كتثقش في راسها وانا نقدر نخونها ونقدر نمشي مع واحدة اخرى. بزاف ديال الناس غادي يقولوا لي oui هادشي هذا كاين، انه داك السيد اللي كانوا مع خانهم parce que همايا كانوا كيقولوا بحال هكا مسطينه. حتى راسك باش تبغي شي واحد à chaque fois بقى يقول لك فين مشيتي، علاش مشيتي، علاش درتي. الغيرة راها زوينة، ولكن ملي كتبقى ترجع داك الغيرة خنقه راه ما كترجعش زوينة، كترجع خنقه، كترجع حبس. بزاف ديال الناس كانوا مخطوبين وتفارقوا على حساب هادشي هذا، انها البنت à chaque fois كتصوني عليه، صوني لي appel vidéo، فين راك، شنو كدير، صونيت لك ما جاوبتينيش، علاش ما كتجاوبنيش؟ واش اختي مالك على هاد الحالة؟ سيري اختي شوفي شي حاجة تشغلك. الا كنتي ساكنة في المدينة. هضري معاه بالقياس، تلاقاو بالقياس. ملي تبغي تلاقي معاه تلاقي معاه في شي بلاصة يعني تكون زوينة باش ما يقولش هادي مولفه. بغا يشدلك في يدك ما تشديش. المرة الاولى قول له لا ما تشدليش خويا في يدي. يعني هادو بغيتو من بعد نديرو عليهم فيديو خاص. donc بالنسبة لهادوك اللي مزوجين، عافاك خلي اللبسات خاصين بالبيت ديالك، كتلبسيهم غير في البيت ديالك. عافاك متبقايش تخلطي وديما ديك البيجامه وداك السروال حالته. بالنسبة لهادوك اللي مصاحبين تا هما، عافاكم هكا لبسي شي حويجات زوينين يشوفك يشوف فيك بلي راكي قادرة تكوني زوجه ديال المستقبل. اهم حاجة خصك تكوني كتعرفي تهضري وتعرفي تلبسي، وما تبقايش مصدعه chaque fois فينك شنو كدير. مرة مرة صيفطيلو صباح النور، مرة هكا في النهار صيفطيلو توحشتك. الا صيفطلك هو رجعي صيفطولو، ما صيفطلك ما تصيفطيلوش. متبقايش chaque fois كتصوني عليه، parce que راه هو راه ما خدام ما مساليش. انتي اختي تشغلي ديري شي حاجة، تعلمي شي حاجة وخرجيه. متخليش بلي هو الدائرة الحياة ديالك، خليه واحد الجزء. نهار غادي يفهم بلي هو راه واحد الجزء، بلي في اي لحظة يقدر يخسرك، هنا غادي ترجعي مهمة بزاف عنده، ما يقدرش يخليك. ولكن الا شافك انك انتي déjà عنده، غيمشي يشوف شي وحده صعيبة، حتى بطبيعة الراجل كيشوف الحاجة اللي صعيبة. donc انتي خاصك تلعبي له على هاد القضية هادي، خاصك تعرفيه بطريقة غير مباشرة بلي نتيا في اي لحظة تقدري تمشي الا ما لقيتيش داكشي اللي كتبغي. اي لحظة تقدري تمشي الا ما لقيتيش داكشي اللي عاجبك. ماشي وحده رخيصة وماشي وحده شايطه عليك راسك. donc هادو هما الحوايج، ونتمنى يعجبكم الفيديو. كيف قلت لكم اهم حاجة طبقوا هادشي اللي قلت لكم بالحرف، ما تزيدي ما تنقصي. الا عجبك الفيديو تنساش دير like، ولكن انا ما عنديش مهم les likes، اللي مهم عندي بزاف هو تطبقوا هادشي هذا وترجعوا تقولوا لي oui مريم هادشي هذا ديالك راه نفعنا. الراجل كل ما عرف انك عالية على راسك تصرفي معاه كانك اميره. ديما شوفي الفوق. هذاك اللي كتقولي نكون معاه بنت الناس راه ولد الحرام، ما يرحمك ما والو. ديما كوني اميره، نتيا هضري معاه بالقياس ويهضر قبل ما يفكر، وردي عليا الخبار.